لو كنت بتحب موبايلات HTC فاكيد الفيديو ده هيعجبك، لان النهارده هنتكلم عن موبايل HTC U25G الجديد من الشركة. وهو موبايل بيجي بمواصفات كويسة جدا، فلو حابب تعرف تفاصيل اكتر عن الموبايل ياريت تتابع الفيديو، بس ما تنساش تعمل اشتراك في القناة، تعمل لايك للفيديو وتسيب لنا تعليق علشان نعرف رأيك في الموبايل بعد ما نراجعه. موبايل HTC U25G تم اطلاقه في 16 يونيو من عام 2020، وكمان بيجي بشاشة بتعمل باللمس بمقاس 86 انش وبدقة 1080 في 2400 بكسل، ونسبة العرض بتكون 20:9، وكمان بيجي بمعالج سناب دراجون 765G وبيضم 8 جيجا بايت من الرام، وكمان بيجي بذاكرة داخلية 256 جيجا بايت، وكمان ممكن توسعها عن طريق المايكرو اس دي كارد. وكمان المواصفات والمكونات متشابهة بشكل كبير مع موبايل سامسونج جالاكسي A71 اللي هو تم الإعلان عنه في شهر ديسمبر من عام 2019، وكمان بيعمل بنظام أندرويد 10 وبيتميز ببطارية كبيرة بسعة 5000 ملي أمبير، وكمان بيدعم الشحن السريع كويك تشارج فيرجن 4. اما بقى بالنسبه لكاميرات الموبايل فهو بيجي بكاميرا اساسيه بدقه 48 ميجا بكسل فتحه عدسه f1.8، والكاميرا تانية بدقه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه f2.2، وكاميرا تالتة بدقه 2 ميجا بكسل فتحه عدسه f2.4، وكاميرا رابعه بدقه 2 ميجا بكسل فتحه عدسه f2.4. وكمان بيحتوي اعداد الكاميرا الخلفية على الضبط التلقائي للصورة، وبيجي كمان الكاميرا السيلفي بدقة 32 ميجا بكسل وبيلتقط صور سيلفي مع فتحة عدسة f2.0، وهي كمان موجودة بالجزء العلوي من الجهاز على شكل ثقب وبالشاشة وعلى طريقة هواوي B40 لايت اللي بتقدمها شركة هواوي. وموجود كمان العديد من الموبايلات التانية اللي بتقدمها سامسونج وغيرها اللي هي بتحمل نفس التصميم زي السامسونج جالاكسي A21s. كمان بيتضمن خيارات الاتصال اللي هو واي فاي 802.11 والجي بي اس والبلوتوث الاصدار الخامس والNFC واليو اس بي تايب سي، ومستشعرات الموجودة في الهاتف مستشعر الإضاءة المحيطة والبوصلة ومقياس المغناطيس والجيروسكوب ومستشعر القرب ومستشعر بصمات الأصابع. والموبايل كمان بيجي بثنائي الشريحة، وكمان بيقبل تركيب شريحتين من نوع نانو سيم، وكمان هيجي بلونين اللي هو الأخضر والفضي. وأبعاد الجهاز هتكون 171 في 78 ملم في سمك 9.4 ملم، ووزن الجهاز هيكون 215.5 جرام، وكمان السعر هيكون $620، مع العلم ان هو السعر ده المتوقع مش السعر اللي اعلنته الشركه. بس كده يكون انتهى فيديو النهارده، يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل الجرس وتسيب لنا تعليق عشان تقول لنا رايك في الموبايل.